يعني بالله عليكم بس سؤال. نتعشى انا ورامي، المفروض نتعشى لانه خلص وجبة الصبح ووجبه المساء، روتين زق. كثير حلو، ذكرني بسوق الحميدية بس مصغر، موجود بالشام. يعني جماعة أنا من الصبح معدتي عم توجعني، مش عارف ليش، بس حاسس في شيء غلط. أتمنى يعني ما يدوم، يبقى اطمنوا علي. كيف التيشيرت؟ والله نار. والله باين عليك طفل 5 سنين. 10 10 10. اخوي انا لا، انا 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 يمكن كم عمرك؟ يعني اخذها ولا لا؟ والله صغير. اخذها ولا لا؟ تسمع مني؟ ايه. خليني قرر، بس انا بقول لا، ما عجبني. تيشيرت مش حلوة؟ لا bro، لان الاسود هذا معاه سيء سيء سيء. بلبس معه بنطلون اسود. ممكن والله، شوف ممكن. والله ممكن، والله بيجي. كيف؟ خلينا نشوف قدام حتى كذا افضل بكثير. صح ممكن. صح؟ ممكن. طب يا سيدي ما حاخذه. بس احسن يعني. والله بلشنا نزعل من بعض. ثواني، انت ليك شروال هذا bro، هذا بنسع فيه ثلاثة، شو هذا؟ عشان كذا ما اخذته، كان جدا واسع جدا. عن جد؟ والله شوف. تخيل تخيل. بس صب صب خلينا ندوق شو هو. طيب نشرب، يلا يلا يا جاري، يلا خلينا شو ثواني. نام روسي وجري، يعني انت بتنام هيك انا بنام عكسك. عشان نوسع، تخيل ننام جنب بعض. لا نعم. تخيل يكون في مويه، تخيل تخيل. عن جد تخيل، العالم صارت تضحك علينا. عادي. في وحده عم تضحك علينا. هاي ما اخذ رقمها. اسمع، السرير بهز. السرير شكله بهز. والله شوف. شيلي هاي شيلها. كيف لازم نجرب؟ والله امي لو شافتك تلعب خيري. والله اذا بنكسر كاسه بندفع حق المحل كله. ببيع برهوم عادي. لا لا لا، اسمع. هي هي. روح روح. كسر فيه تخت العمار. شباب شباب، السناب شات لبس اخيرا، ال streak لبس. لقيت صور من اول ما مسكت اول موبايل بحياتي، كيف حصلتهم اليوم ما بعرف. دمار دمار. المهم كل يوم بنزلكم صورة قبل ما تناموا.